السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في عالم كريم وبطل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نهاركم ونهارنا مبروك. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة ويلقاكم فرحانين إن شاء الله. اليوم غنصوب معكم واحد لاطارت كلاصي اللي كتجي سهلة وبسيطة ومكوناتها موجودة في كل بيت، اللي تفرحوا بها العائلة ديالكم والوليدات ديالكم، واللي كتجيبوها من المحلات بثمن غالي، وانتم في استطاعتكم تصوبوا بحال هاد الحلويات اللي سهله وبسيطه ومقاديرها موجوده في كل بيت. ندوزو على بركه الله نخدموا مجموعين. اول حاجه مقادير كلهم بالمعلقه. عندي 7 معالق ديال السنيده، 7 ديال القهوه، 7 بيضه وحده، معلقه ديال الساشيه ديال الخميره، ساشيه فاني، قبيصه الملحه، 7 معالق ديال الدقيق، و7 معالق ديال الزيت، وبيضة في حرارة المطبخ. الدقيق غادي نكون غربلناه 2 مرات. ندوزو على بركة الله نخدمو مكونات مجموعين، ومرحبا بكم معنا. بسم الله على بركة الله. كنوضعو السنيدة وقبيصة الملحة وساشية فاني والبيضة، وغنضربوهم غير باليد، ما غادي نستعملوش كاع الضرب الكهربائي باش هاد الحلوة ديالنا تكون سهلة واقتصادية وكلشي الناس يصاوبوها. غنبقى نخلطو في هذا البيض مع السنيده حتى يضاعف الحجم ديالو ويولي لينا اللون ديالو ابيض. في هذا الاثناء ملي كنخلطوه مزيان كيولي لنا اللون ديالو ابيض بحال هاد الطريقه وهذا القوام. كنحبسو من التضراب وغنبداو نضيفو المكونات تدريجيا. غنوضعو الزيت هو الاول ونميكسيوه بالفويي حتى يتخلط لينا، وعاد غنضيفو عليه باقي المكونات. غنضيفو عليه القهوه. شفتوا القوام ديالو كيفاش كيولي. في هاد الاثناء غنضيفوا عليه القهوه وواحد المكون اللي نسيت، هو معلقه ديال الكاكاو، باش تجينا لاجينواز ديالنا ولا لو كيك ديالنا اللون ديالو لون الشوكولات. فهادو هما المكونات اللي غنحتاجو. غنخلطو المكونات مزيان حتى يتجانسوا لينا. في هاد الاثناء غنجيبو واحد الصفايه ولا باش غنصفيو الدقيق، نغربلو الدقيق. غادا نغربل الدقيق 2 مرات. المره الاولى غنديرو على دفعتين، انا ديجا مغربلاه المره الاولى، ودابا المره الثانيه نضيف الساشيه الخميره مع الدقيق وغادا نخلطهم مزيان، وغنوضع عليه الدقيق المره الثانيه ونكمل الخليط ديال الدقيق ديالي حتى نحصل على هذا القوام. ملي كنوضع هذا الخط ما كيختفيش دغيا، يعني سافو دير الخليط ديالي ناجح. خديت المول دائري اللي وضعت فيه الزبده والدقيق بهذه الطريقه. صافي غادا نصب فيه الخليط ديالي وغادا نوضعو في الفران. الخليط غيكون قليل، ما غيكونش كتير، وميم طون غادي يجينا لاجينواز عليه، غتجينا خفيفه ورقيقه. فهذا هو الشكل ديال لاجينواز. ملي غندخلو الفران غنشعلو لها الفوق من التحت حتى طيب على 180 دوغري. من بعد ملي غتوجد ليا غنخرجها وغادا نوضعها جانبا ونخليها حتى تبرد. ندوزو نصاوبو لاكروسيون عباره على واحد 100 غرام ديال اللوز، وعندي معلقه الماء وربع كاس ديال السكر ومعلقه الزبده. فهادو هما المكونات اللي غنحتاج باش غادا نصوب لاكروسيون. هي لاكروسيون عباره على النوكه. اول مرحله غنوضع السنيده في المقلاة وغنوضع عليها الماء وغنخليها يذوب لي هذيك السنيده كامله حتى تذوب تولي كراميل. عاد نوضع فيها اللوز والزبده، غنوضع الزبده عليها وعاد غنوضع عليها اللوز. في هذا الاثناء غادي تشوفوا اللون تغير ديال النوغا. شفتوا هاد المرحله، يعني ملي كتشوفها كدير هاد الرغوه صافي راه ناجح، ما تخافوش منه. غادا ناخذ الملعقه وغنحرك هذيك الزبده حتى تذوب ليا مزيان. عفوا تذوب ليا الزبده. ملي غتذوب لنا الزبده غادا نجيبو اللوز وغادا نوضعوه فوق هذا الخليط. من بعد ملي غادا نخلطو المكونات كامله وتجانس لينا نوضعو عليها اللوز ونخلو اللوز يتلبس بهذيك الزبده والسكر وما نخافوش منهم. حاجه وحده اللي غننصحكم بها هو البوطه مهيله، ما تشعلوش البوطه مجهده باش تخدموا النوغا مزيان. فهذه هي طريقه النوغا اللي كنخدم انا ديما. كناخذ اللوز اللي عادي ما محمرش
غادا نوضعو في مقلاس فوق هذاك الخليط ونبقى نحرك حتى يتلبس ليا بهذاك السكر والزبده، وغنبقى نحرك فيه مزيان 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 حتى يتشرب. وغادا تشوفوا اللون ديالو تغير وغيولي اللون ديالو السكر كله، ما تخافوش منه، خلوه فوق النار بقاو تحركوا حتى غيذوب المكونات كامله. هذه هي الطريقه ديال النوغا باش كتشوفوها ناجحه. بهذه الطريقه غتخلوها تذوب حتى ترجع لكم كراميل فوق بوطه مهيله، وما تحيدوش يديكم من التحراك حتى تشوفوا هذا القوام وهذا اللون الذهبي. غادا توضعوها في سطح العمل اللي ديجا انا وجدته، وضعت فيه الزبده الزيت، دهنته بالزيت، وغادا نوضع فيه الخليط وغنخليه يبرد. مع اننا دابا حنا في البرد دغيا دغيا كيجمد، كنوضعو كنضغط عليه بالسكين باش كيتسرح ليا مزيان هذاك النوغا مع اللوز. فهذا هو الشكل ديالو. خديت لا كريم، انا كنستعمل هولالا. خديت السيترو ديال هولالا اللي غادا نوضعوه في العجانه باش غادي يضرب ليا مزيان وضعف الحجم ديالو. وندوز معكم باش نمونطي الخليط. لا كريم ديالي ها هويا بالجنب مونطي كنوضعو جانبا. خديت شوكولا اللي كانت متوفره عندكم 75% غيكون احسن. انا عندي شوكولا 55% كاكاو، يعني اقبل. نتوما يمكن لكم تستعملوا احسن شوكولات واغلى شوكولات، ماشي مشكل، هي كتبغي احسن شوكولات. انا هذا هو اللي كان متوفر عندي في البيت، فقلت فلما لا نشاركها معكم ونصوبها لوليداتي. النوغا الشوكولاته غنوضعو في الدار ما غيذوب ليا ونرجع معكم. النوغا غادا نوضعها في الروب ونطحنها باش تولي ليا تعطيني ديك القرمشه باش غنخلطها مع الشوكولاط. فندير ديك الطبقات المقرمشه، وعندي الشوكولاط اللي غنشدو نديرو نفس لامارك مشى ليه المقطع. غادا نوضعها في في الفران في الميكرووند حتى يذوب ليا الشوكولاط، ونخرجها ونخلطها مع لا كريم. وغادا نوضع الطبقه ديال الكيك اللي غنسقيها. انا خديت السلك باش نعبر باش نمونطي الحلوى ديالي. خديت الكيك ديالي وضعته الوسط. غادا ناخذ واحد المعلقه ديال الحليب اللي غنوضعها عليه. الكيك عندي هش بزاف، ما بغيتش نفزقو بزاف، وفي داكشي علاش خديت هي معلقه ديال الحليب اللي غادا نوضعها عليه. والقرمشه راني وجدتها جانبا اللي غنخلطها مع الشكلاط. وغادا نوضع طبقه من القرمشه، وعاد غندير الطبقه الثانيه من لا كريم مع الشكلاط اللي دايب. اللي اول حاجه غادا ننصحكم بها هي الشكلاط. كناخذ الشكلاط كنذوبو في بالماغي، ومن بعد كنبقى نبرد فيه حتى يبرد ليا. عاد كناخذ واحد شويه لا كريم وكنضعو عليه وكنخلطو مزيان. وعاد اخر مرحله كنبقى نضع الشكلاط عليه لا كريم على 3 دفوعات باش ما يتهرسش ليا لا كريم ديالي. فهذه هي الطريقه اللي كنخدموا بها. انا مشى لي هذا المقطع كامل فانا حاولت نشرحه لكم. خديت هذيك الطبقه المقرمشه وضعتها وسرحتها على لو كيك. غناخذ الشكلاط اللي كان بردته المرحله اللي قلت لكم، غنبقى فيها غير واحد المقطع صغير. بهذه الطريقه كنبردو كنوضع عليه لا كريم. شفتوا كيفاش كيبرد؟ غير بالمعلقه كتبقاو تبردو فيه. غادا نوضع عليه شويه ديال لا كريم، ومن بعد غنمونطيه فوق الكاطو ديالي وغنغلفو بالسلوفان وندخلو المجمد ليله كامله. الغد ليه غادا نوضعو الكلاصاج عباره على فلون بنكهه الشوكولاط. وغندي 2 معالق كبارين ديال الشوكولاط مع 4 كاس ديال الماء، 4 كاس ديال السنيده، و2 معالق اللي غنحتاجو ديال الزيت. يمكن لكم تزيدوا الزيت الا بغيتو اللمعان يكون اكثر. فهذه هي الطريقه باش غنصوب انا الكلاصاج ميغوار. ولكن هذا كلاصاج ميغوار ماشي 100% ميغوار. على ود ميغوار كنحتاجو فيه الجيلاتين، وكنحتاجو فيه شوكولا اللي كتكون شويه زايده في الثمن. فاحنا تحمدنا نصوبوا حاجه اللي شويه ناقصه الثمن. فهادشي علاش هادو هما المكونات اللي متوفرين في كل بيت، فلما لا نخدموهم مجموعين. كنوضع المكونات كاملين في الكاسرول وكنحرك حتى كيذوب هذاك الكاكاو. في هاد الاثناء غنوضعها فوق النار ونبقى نحرك فيها حتى تولي عاقده. شفتوا ملي كتهزوا الفوي كيبان لكم الميغوار، ولكن ما غاديش يجي 100% ميغوار بحال الميغوار اللي كنستعملوا فيه الجيلاتين. فهاد الاثناء غادي نبقى نحرك فيه حتى يعقد ليا ويتقال. عاد غنضيف عليه ديك المعلقه ديال الزيت وغنطفي عليه البوطه.
جبت لاطاغت ديالي من الكونجيلاتور باش نديمو ليها. ساهل، كنخليها واحد 5 دقائق برا في المطبخ، وكنرجع عليها هذاك الجو ديال المطبخ دغيا كتديمولا. كنحيد عليها بلاستيك. انا بضعت هذيك المعلقه ديال الزيت، وغادا نحرك المكونات مزيان تجانس ليا صافي، ونطفي عليهم النار. غنديمو لي لاطاغت ديالي. شفتوا القوام ديالو كيفاش كيولي في هذا الاثناء. غنديمو لي لاطاغت ديالي. شوفوا هذا هو الشكل ديالها، كيجي طبقه كريموز وكتجي كروسيون وكتجي ركيك. من بعد غنطاليها بهذاك الكاناش اللي صوبت ولا وكناخذ شكلاط بيض وكندير به خطوط بحال انا هكايا. فهادو غادي نديرو في الجوانب ديال الكاطو ديالنا، ونضع شويه ديال الشكلاط من الفوق، وغندير عليه دوك الحبيبات ديال اللوز اللي كانوا شاطوا ليا. فهذه هي لاطاغت ديالنا سهله وبسيطه، مكوناتها موجوده في كل بيت. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنسوناش في لي لايك وبارطاج والكلمات زوينين. شكرا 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 جزيلا لكم، وشكرا شكرا بزاف لكل العائله المصريه والشرقيه اللي كيدعموني وتيقولوا في حقي الكلام زوين. ومرحبا بكم معنا. واللي كيشوف الفيديو اول مره ما تنساش لايك والبارطاج والكلمات زوينين. بعد ما قطعت لاطاغ ديالي، شفتوا كيفاش كتجي لاطاغ زوينه بزاف. كتجي طبقه ديال لو كيك، طبقه القرمشه ولا كريم كيفاش كيجي، وعاد فوق منها كتجي هذاك الكلاش كيجي غزال. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو ديالي، وكنتمنى تعجبكم ومرحبا بكم معنا.